انا هيك. لا لا، creeper، لا لا لا. السلام عليكم يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم في فيديو جديد من لعبة ماينكرافت، سلسلة رمضانية. اليوم الحلقة الثانية، اليوم الحلقة الثانية، وخليكم مع الفيديو. في البداية جمعت لي كم من موارد خلف الكواليس، مثل زي هذول معاي، زي هذول، واللي هان الاكل، الصندوق هذا كمان. حطيت لي الحيوانات في المنطقة، سويت لهم هيك منطقة، واهم شيء اني سويت لي السرير. فيلا خلينا ناخذه، وين راح نحطه عشان نقدر ننام؟ نحطه هان، ننام ونصحى الصبح عشان ما يرسل عندنا كريبرات. هيك على السريع ولا نام. حلو. هسا بلوكة صح. هسا المفروض اني اكسر بين ما انه يطلع لي اشي كويس. واو، صار يطلع لي كمان حديد. هاي الحديد عاد انا كنت عم صور فيديو فانحذف معاي، فما قدرت اني انزله، بس والله مو مشكلة. هيك على السريع اللي هان. لا انت خلاص، تعال نروح هناك. لا، في صندوق حلو حلو، كمان صندوق. خلاص موت. حلو، في عنا لافا. احنا كبينا مي. اوكي، ما شاء الله، كبينا مي، صار جار يطلع لنا لافا. هسه ناقصنا مي عشان يطلع لنا لافا كمان. لا شو ايش قاعد مش عارف احكي يا اخوان. المهم، بس بدنا مي. ليش؟ عشان نقدر انه نزرع وبس. عايز على السريع. حلو، من هان. احنا معنا اكل. اوكي، يعني مع ثنتين. خليني كمان احط الاكل في الفرن. نجيب هذا من هان ونجيب الثنتين. اوه، انا عندي اصلا. حلو، ما شاء الله. نحط هذول ونجيب هذول ونحط هذا هان. لا لا يا خالد، ما ايش قاعد تسوي؟ هذا نحطه هون. حلو، صار معنا اكل كافي. على السريع بس اكسر، ويا رب يطلع لنا شيء كويس. انت خلاص يا الله، المفروض انه ما يطلع لنا انه احنا الصبح، بس على ما اعتقد انه هسه احنا هيك مثل كهف. السريع معي، اللافا. طب ماشي، خلينا نحط اللافا في صندوق لو طحنا عشان ما تروح علينا. نحط هذول كمان، نحط لنا الايرون. حلو، نكسر هسه. هسه انا على امل انه يطلع لنا شيء كويس على السريع. وانا جاي بسرعة، جاي على بالي اني اكبر المنطقة من هان بالخشب اللي معاي، اكبرها وابني فيها مثلا زي بيت. هسه احنا بنشوف ايش راح نسوي. ولازم احافظ على ال dirt. انا متوقع انه ال dirt عند اخر الشيء ما راح يطلع لنا بكثرة، فلازم احافظ عليه على السريع. احنا بدنا مي، بس كيف نجيب مي؟ هسه ما علينا من مي، مع الوقت، راح نحاول نجيبها. هسه تعال خلينا نشوف وين الموارد. هون في خشب، هون في خشب. اوكي، هذا الخشب هذا ومعي 15، فالمفروض ان نحللهم زي هيك. حلو، كم صار فينا نسوي؟ صار فينا نسوي اكثر من ستاك. حلو حلو، هاي انا قاعد هسه هيك حاليا قاعد عم اسوي، صار معنا ستاك وشوي. حلو تمام. هسه راح احاول اني ابني من مكان. تعال خلينا نبني منها من هان. اوكي يا شباب، تقريبا خلصت له، يمكن اني بالغت كبير المنطقة صارت. اوه، هذا عندنا ضيف. تاخذ، خلينا نشوف. تعال، لا الله يقطعك، لسه ما لحقنا نرحب فيه. هو خلاص انت الحق صاحبه، هذا ما يسوي شيء. وهو معاه خرفان. حلو. طيب، خليني احاول اني ادخلهم من عند اصحابهم، بس وين الاكل حقهم؟ هو انا ما عندي. ادخل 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 ادخل، انت ادخل ادخل. خلاص خلاص، قاعد يضرب الخرفان. ما معي الاكل، فخلاص دول شكلهم راح يضلوا برا. تعال ادخل، والله هاي اصحابك جوا. المهم، بس لسه والله بدنا خشب بكمية كبيرة. طيب، انا ليش ما ازرع؟ صحيح، انا ليش ما ازرع؟ مش عارف ايش. okay، خلاص هسه هيني بزرع هان وراح ازرع هان برضه. انا هاي بدي اشيلها ونزرع هان ونزرع هان. خلاص، وين لسه نزرع؟ ونزرع هان كمان، نزرع هان. خلاص، تقريبا هيك انا زرعت في كل مكان. هسا نكمل التكسير بين ما يطلع لنا ايش هو خشب من نفس النوعية. حلو، ترى انا صار معي والله موارد كويسين. خلينا نروح نحرقهم، نجيب الحديد. يمكن هذا هو تبع الموارد، صح؟ هذا هو. انا راح احط لك على كل حال الفحم هان والموارد فوق. والله هذا هو، انه سريع. والله هيك على السريع. هسا بس انا بدي حديد، اهم شي انه يطلع لي حديد، حديد وخشب. لا لا، هذا الحجر ما نحتاجه، ويقول لا، راح نحتاجه عشان نقدر انه نبني فيه البيت، والغير يكون بيت اسطوري. انا عم فكر اني ابني نص البيت، نص الثاني يمكن اسويه للمزارع او هيك شيء. احنا راح نشوف على السريع. انا هيك. لا لا، creeper، لا لا لا. اوه حلو، ما كسر اشي، والله كفو، nice، حلو. فكرته راح يكسر المنطقة. تعال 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 تعال، بدي حديد. حلو، لا، اخذ الحديد اللي انا مكسره من جهدي تعب هنا. حلو، خلينا ناخذ، واحتمال اني اشيل ال dirt هذا كامل واخذ انه راح احتاجه. انت مو خلاص. okay، هسه هيك على السريع. حلو، بقر، بس روح روح، انت روحي. hopefully بس لو كان معي قش يمكن عشان اقدر اني ادخلهم. Okay، مو مشكلة. تعال خلينا نكسر هان كمان. لا، ده هي قاعدين يوقعوا. لا لا، creeper، لا، يا الله، لا، ايش قاعد تسوي يا خالد؟ ايش قاعد تسوي؟ يلا، هسه بنحطهم من هان. خلاص، انت بس اهم شي انك لا تطيح. على السريع، ان شاء الله كمان ما يطلعنا creeper الثاني. يلا هيك حلو، هاي مواردنا قاعد تزيد، الحمد لله. اوه، صار في معنا gold، حلو، gold هيا، والله gold حلو. خليها هان. هسا راح اكسر حتى يطلع لي خشب بكثرة. بس على السريع. ايش، والله طلعنا كل الموارد الا الخشب. على ما اعتقد انه هسه احنا بالكهف. احنا بالكهف. شوف الموارد، الخرفان. اوه، صار ايش ذاك skeleton؟ ايش قاعد يسوي عنا هذا؟ صاحبها دخل لهان. والله هي. اوه زل، اوه، هذا تحول، صار شو اسمه، صار ذاك سبايدر مان. خلي spider هو. لا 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 لا، روح روح روح. حلو، خلينا هسه بس على انا خايف انه يطلع لنا ال creeper، انه ما نقصني، بس بدي انه يطلع لنا موارد. راح السريع، اعتقد اني اخذهم عشان ما يروحوا علينا. والله كيف صار معي stack. هذا تعال نقتله. حلو، حاليا صار معنا والله stack حجر وكل شيء كويس، stack وحبتين. okay، gold، حلو، صار معنا 16 سهم. والله حلو حلو حلو، صار معنا اسهم و bow. راح نحتاجهم كثير ذول. المفروض انه يطلع لنا ماي، يعني هسه هيك احنا صرنا بالثلج. لا، قاعد يقتل الحيوانات. لا، ايش قتل؟ خروف، خروفين، ثلاث. هذا قتل okay، مش عارف ايش قتل. هسه كيف بدي اطلع؟ واحد، اثنين، نيجي لهون. حلو، صار يطلعنا لافز. حلو، هيك على السريع. خشب. هذا ما يسوي شي. روح بس، روح حبيبي، خلاص روح روح. إيه. عجب الوضع عنا. على السريع. لا، كيف من وين؟ لا، السريع السريع. مات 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 الخروف. تعال تعال، بس بدي الاسهم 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 الاسهم. حلو، بس نسوي هيك، بس نجيب ال bow. وين الاسهم؟ انت خلاص خلاص. يا الله، هاي ثاني مرة يروح الموارد منا. السيف هون، سيف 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 السيف. يا الله يا الله، السيف. طيب بس بدي السيف. الله، هسه ايش هذا الحل مع الشاب الطيب اللي هان؟ انا ميت، انا راح اظل اموت من skeleton. يلا تعال تعال. مش قاعد يخليني، والله قوي قسم بالله. خلاص بس بس، هي هي، حلو، هي مات. لا لا يا اخي، ايش تسوي هان انت الثاني؟ خلاص، انا راح اكسر الطريق اللي هان، اكسره باي شيء. هاي انكسر. اعطانا bow مطور كمان قوي، بس انا نص مواردي راحوا لتحت، ما ظل معي موارد. عيني عليك. اشوف الموارد، اول اشي راحوا من الاسهم. okay، بس ال bow ظل، ايش فائدته؟ حلو، يعني رب راح مني الاسهم ونص الموارد وال stack الحجر. يلا راح علينا كلياتهم. صرنا صح قاعدين عم نمدح بحالنا حتى راح الحجر، حسدنا حالنا.